بما اننا بقى في موسم البسارية والبسارية كتير اليومين دول، فلازم زي كل سنة نخللها مع بعض. وتخليلها بقى سهل جدا وجميل جدا وبيبقى معاكي روعة. بس قبل ما نبدأ الفيديو كده، انا عارفة ان انا اتأخرت عليكم في الفيديوهات، فما تنسوش تشجعوني باللايك والاشتراك، وكمان تعلقولي تعليق حلو عشان تحفزوني اعمل لكم فيديوهات كتير جدا. هنا بقى تعالى اقول لكم الدقة ازاي بنعملها مع بعض. هنا معايا شطة على بابريكا على كمان كاري على شويه كركم، ومعايا كمان بقى ملح. انا خليت العطار يحط لي كل ده على بعضه عامه، اللي هو الكاري والكركم والبابريكا، وانا حطيت عليهم الشطه والملح زي ما انتم شايفين كده وقلبت. كيلو البسارية بياخد معلقتين ملح كبار، والنص بياخد معلقه واحده زي ما انتم شايفين. انا جايبه نص كيلو، غسلته كويس قوي وحطيته في مصفى وصفيته وسبته يصفي كل الدم اللي فيه علشان ما يعملش ريحه مش كويسه. هنا كنت حاطه كيسه، وفي الاخر قلت بلاش مدام البطرمان عندي كويس وناشف مفيش اي مشاكل، فروحت حاطه فيه على طول الملح بالبابريكا بكل حاجه عندي كده. وبعد كده نزلت بنص البسارية، وبعد كده حطيت طبق تانية نفس النظام، وبدات احط من كل طبقه وطبقه معلقه من الدقه اللي انا عاملاها اللي انتوا شايفينها دي. بعد ما خلصت الكميه كلها كده، هبدا احط كل حاجه فوقها كده او الباقي كله فوق زي ما انتوا شايفين كده بقى معايا بالشكل ده. هبدأ احط بقى زيت، لازم تزودي زيت لان ده المادة الحافظة اصلا بتاعه اي حاجة، فلازم تزودي زيت. فانا زودت زيت كده. عايزه اقولك لما الزيت ده والبسارية بتستوي بتاكلي بيه اصلا بيبقى لونه تحفة قوي، بالذات لما تحطي بابريكا وكاري بيخلي لون البسارية روعة بجد. ولا بقى تشتريها من بره ولا اي حاجه، واعمليها على ايدك وهتبقى جميله جدا واحسن كتير من بتاعه بره. هنا بقى حطيت كيس في الاخر، وهبدا اقفل عليها كويس قوي وهسيبها النهارده النهارده وبكره، وبعد كده هنفتح عليها. انت ممكن تفتحي عليها تاني يوم على طول، البسارية ما بتاخدش اي سوى عامه. زي ما انتم شايفين ده شكلها اهو. هبدا اقفلها وهفتحها معاكم يوم تاني. استنوا بقى بعد ما استوت بعد يومين هفتحها معاكم. دلوقتي شايفين شكلها بقى عامل ازاي. عايزه اقول لكم ان هي ما بتاخدش اي سوى، وشايفين الزيت اللي احنا حطيناه مع بعض بقى لونه عامل ازاي. بقى لونه محمر كده وجميل قوي، ممكن تاكلي بيه مادام البسارية مغسوله كويس وحلوه، فسهل جدا انك تاكلي بيه ويبقى طعمه حلو جدا. هنا بقى هبدا اطلع واعصري بقى ليمونه، وبصي عيشي بقى بجد روعه روعه. شويه الزيت دول بقى احسن من البسارية نفسهم. دي بقى بيسموها بعد التخليل ملوحة او بسارية زي ما تحبي. هنا بقى بقطع الراس كده زي ما يكون، يعني انا ما بنضفهاش اصلا وانا بحطها سليمة. بعد كده بعد ما تستوي بقطع الراس كده بالمصارين بتاعتها، وببدأ اكلها زي ما انتم شايفين كده. بصوا روعة بجد تحفة. شايفين الجمال؟ بتفتحيها كده وتشيلي السلاية. انا كنت جايباها كبيرة اصلا، يا دوبك السلاية بالراس كده بتنضف معاكي وتبقى زي الفل. حطيها بقى في اللقمة وكلي والف هنا. بجد الطريقة دي حلوة جدا، انا معتمداها وبعملها دايما في موسم البسارية. بحبكم جدا جدا، واستنوني في فيديوهات كتير احسن وافضل. ما تنسونيش بقى بتشجيعكم الجميل ليا وتعليقاتكم الحلوة، واسيبكم في رعاية الله. مع السلامة.